مساء الخير عليكم. vous êtes sur ma chaîne سومي كيك. اليوم جيتكم بغرسة جديدة كيما راكم تشوفوا. دونك راح ندير لكم ان فلان باريزيان ولا فلان باتيسيي كيف دونك درت لكم دو غو كيما راكم تشوفوا في لا فيديو. درت لكم فلان فاني اي فلان شوكولا. درت لكم دو غو بالعاني باش اللي يحبوا لو شوكولا كيما انا يديروا لو شوكولا واللي يحبوا فاني يديروا فاني. دونك انا قسمت لكم وحده باش تشوفوا معايا الداخل كيفاش تجي. الوغ عندنا اون بات سابلي ولا بات بريزي ولا بات سكري كيما حبيتوا. هاي ليك شوفوا معايا من الداخل. وعندنا انا درت من التحت دي ترونش دو بانان زدتها من عندي سي فاكولتاتيف. وهاي ليك لاباري فلام الفوق. شوفوا لا كويسون تكون تري بيان هكذا بيان دوري كيما دائما نقول لكم. وهنا راني حنقسم لكم لا بيس الكبيره فاني. فوالا شوفوا لا بات هذيك تتفتت وحدها كيما راكم تشوفوا. فوالا هاني وليت لكم ان مورسو باش تشوفوا لا تكستور كيفاش تجي. دونك انا ما حبيتش لو فلان يجيني عاليه، تقدروا ديروها عاليه، انا حبيتو يكون هابط. داكوغ فوالا كيما راكم تشوفوا تري بيل كويسون. وهنا درت تاني لا كريم اللي بقات لي درتها دي فيرين وهادو سي دي مورينغ كنت خدمتهم. دوك تشوفوا كلش معايا في لا فيديو. بسم الله نبداو بلا ريسيت انصامبل. الحاجه الاولى نسحقوا لاباري فلان. عندنا 1 demi litre de lait, 45 g de maïzena, un œuf entier et un jaune, 120 g de sucre ou plutôt 60 g de sucre, vanille 10 g. هنا راكم تشوفوا فلان فاني هذا لو سكري تاعي زدتو من عندي دونك يمدلو ان غو هايل. وهنا عندنا 20 g de chocolat noir de bonne qualité باش تجيكم بنينه. فوالا بسم الله نروحو نديرو dans une casserole le lait يسخن très bien مع la moitié تاع la quantité تاع السكر كيما رانا نشوفو. فوالا ونديروهم فوق النار حتى يغليا. entre temps je prends un récipient ونحط فيه les œufs اللي قلت لكم un œuf entier مع un jaune. ونحط السكر اللي بقالي ونخلط بالفوي مانيوال هكذا. دوكا راح نزيد لو فلان فاني هذا يمدلكم ان غو هايل. سيوها وقولوا لي رايكم. نسيت ما قلت لكمش راني دايره لا بانسيت سال مع السكر لازم. دوكا نروحو نديرو لا مايزينا نصفيوها بيان سور. فوالا ما نحبش نكوبي كي يصراو هكا حاجات ما نحبش نكوبيهم. فوالا نصفيوها ونزيدو نخلطو بالعقل كيما رانا نشوفو. دونك سي اون كريم باتيسيير سامبل برك لي انغريديون يتبدلوا شويه. فوالا دوكا كي سخن الحليب تري بيان مع السكر هذاك داب نروحو نزيدوه كيما راكم تشوفوا بالعقل باش ما يطيبش البيض كيما دائما نقول لكم. كيما راكم تشوفوا الحليب راه يغلي دونك لازم نروحو بالعقل. فوالا وراكم تخلطوا او ميم طون هكذا حتى نكملوا كامل الحليب اللي راه في لاكاسرول. ومن بعد نرجعوا كامل لو ميلونج هذا في لاكاسرول ونروحوا نطيبوه سور فو دو حتى تولي عندنا اون كريم باتيسيير. فوالا كيما راكم تشوفوا هكذا تري بيان. هنا نروح نخلط سور لو فو بلو فوي تاع سيليكون. هنا راني وجدت لي فون دو تارت كنت درت معكم بليزيور فوا لا بات سكري دونك دوك نحط لكم هنا لو لين روحوا شوفوها. دونك هنا راهي وجدت لا كريم كيما راكم تشوفوا. قلت لكم كي تكون اون كاسرول لازم دو بريفيرونس ديروا ان فوي ان سيليكون ما ديروش تاع الحديد. هنا بلا سباتول بلا ماريز بلوتو راني نسي نبردها شويه نحيلها هذيك
باش تنحى ديك السخونيه هذيك تاع لو فو، باش نروح نزيد لا فاني ليكيد ولا تحبوا ديروا اون بودر. انا درت هنا لا بات دو فاني، هذه قاصحه بزاف، تجي هايله بزاف بنينه. ونزيد نخلط. سي بون، لا كريم اي بريت. فوالا، هاي ليك. شوفوا لا تكستور، شوفوا شحال جات ليس، ما كاش كاع لي غرومو، نت هايله. نروح ندير لا موتي تاع لا كريم، نديرها في لا بيس الكبيره بيان سور اللي حنديروها هنا فاني. شوفوا هنايا نقطه مهمه، راني درت لا كريم هكاك سخونه، ماشي ما تخافوش ديروها هكاك سخونه، ما يصرا والو، ما تسناوش حتى تبرد تو، سا سيغ ا ريان. دوك هنا لا كونتيتي اللي بقات لي نروح نزيد لها لو شوكولا كيما راكم تشوفوا، وتذوب باسكو لا كريم راهي سخونه بيان سور. كيما قلت لكم هنا لو شوكولا لازم يكون شوكولا نوار فيك لو لاباري افلون هذيك ديجا راهي سكري، دونك دو بريفيرونس نديرو حاجه شوكولا نوار باش نقصوا السكر وتجي بنينه خير. دونك هنا عندي دي ترونش دو بانان درتهم في لي تارتلات هادو شوكولا، فيك لو شوكولا يمشي بزاف مع لي بانان، دونك هادي سي فاكولتاتيف كيما قلت لكم. انا حبيت نزيدها من عندي، تحبوا ديروها تحبوا ما ديروهاش كيما راكم حابين نتوما. فوالا، ما حبيتش ندير لي بانان في الفاني باسكو ما تجيش بنينه كيما في الشوكولا. فوالا تري بيان. ونروح ندير لهم هكذايا كيما راكم تشوفوا، جوست بلا كويير صغيره باسكو بون تحبوا تعمروهم بزاف لازم تطلعوا تكبروا لي سيرسو اللي تخدموا بهم. دوك نفهمكم تري بيان، نكملوا هنا ونفهمكم. هنا عندي لا مورينغ، هاد لا مورينغ خدمتها معاكم ديجا، برك انا درت لها الكاكاو من الفوق، درت حاجه جديده شبحتها بالكاكاو باش تمشي مع لو شوكولا اي تو. دونك كنت خدمتها لا في. هاي ليك، شوفوا نقسم معاكم حبه. دوك هنا نخلي لكم لو لين تاع لا مورينغ اللي درتها معاكم. هنا عندي دي فيغين، شوفوا هنا بقات لي لا كريم، هنا عندي دي كوكيز كانوا عندي في الدار، نتوما ديروا واش تحبوا. بقات لي لا كريم، قلت علاش نرميها باش نمد لكم دي زيدي تانيت الا بقات لكم بزاف. دائما انا نحب ندير لي فيغين باسكو انا نحبهم بزاف سانسيرمون. دونك درتهم دي فيغين على حساب لا كريم اللي بقات لي. هاي لي كيما راكم تشوفوا. فوالا، هاك سي سامبل، حاجه خفيفه. اليوم راني جيتكم بالشمعه، درت ان برولور هكايا وفيها فوندون من الفوق. نحب انا كي نكون نطيب مولفه نحطو قدامي بصح جامي وريتو في لا فيديو. فيه لو فوندون هذاك لو بارفان، ان بارفان فانيي هكا يعجبني بزاف. فوالا، الوغ نعاودو نغلقوا لا بارونتيز. هاي لي راح ندير هنا لا ديكوراسيون حاجه خفيفه بلا مورينغ باش نبقاو توجور في الشوكولا. فوالا، هاي لي راهي وجدت. هنا نروحو نديرو لا جيلي فوق لو فلون بعد ما طاب. دونك هاد لا كويسون لازم تكون هكا، هي نورمالمون تكون محمره كتر، انا برك اللي حبيتها هكذا. دونك نتوما كيما قلت لكم تحبوا تكبروا لي سيرسو ديروهم عاليين كتر باش يجيكم لو فلون بزاف. حنا في الدار نحبوه لو فلون يكون اون كوش رقيقه، سي بور سا درتهم هكا. وما ديروش هنايا اون كونتيتي كتر من واش درت سينو يدفق لكم كي يكون يطيب. فوالا، حبيت نجاوب اون ابوني، كاين دو زابوني اللي سقساوني، وحده قالت لي واش درتي كوم فورماسيون تاع لا باتيسري، وحده قالت لي واش درتي كوم فورماسيون باتيسري اي تي زيتود واش قريتي. alors mes études انا je suis ingénieur d'affaires et ressources humaines et j'ai fait mes études à l'université internationale INSIM اللي جايه في سيدي يحيى. et la formation تاع باتيسري درت formation pâtisserie occidentale. et voilà هذه هي formation de 8 mois. Voilà, راني جاوبتكم على لي كيسيون تاعكم. اي فوالا لا ريسيت راهي بريت، سي بون كملناها. درت معكم اون بياس كبيره ودرت معكم دي بياس انديفيدويل. فوالا، فاني اي شوكولا كيما شفتوا معايا، زدت لهم بانان من التحت كيما قلنا سي فاكولتاتيف. فوالا، شوفوا لا بات كيفاش طايبه تري بيان. دائما نقول لكم لا بات طيبوها بيان منها تجيكم بنينه، منها تجيكم كروستيونت، وتانيت لا كريم اللي ديروها من الفوق ما يشربهاش لو فون دو تارت تمتم، ما توليش طريه بالخف. فوالا، هذا واش حبيت نقول. دونك هنا راني قسمت لكم حبه.
دونك ان شاء الله لا روسيت دوجوردي تكون عجبتكم، وان شاء الله نكون جاوبتكم على لي كيستيون اللي سحقيتوهم. كاينه اون ابوني تاني قالت لي واش بلوتو ماشي واش لا قالت لي ديري لنا شويه فينوازغي. دونك باذن الله لي بروشين فيديو ان شاء الله ندير لكم بوتيتر بريوش، ولا باذن الله راهم جايين ان شاء الله في لو بروغرام. اي فوالا راني قسمت لكم هنا تانيت. كيما قلت لكم تحبوا تزيدوا طيبوها كتر، هي نورمالمون طيب كتر، برك انا حبيت نطيبها هكذا. فوالا اهي قربت خلاص لا فيديو. انا نقول لكم على بروشين ان شاء الله. فوالا حبيت نوري لكم تري بيان لو فلان، تشوفوه كيفاش جا. فوالا شوفوا لا كويسون، لا جولي هذيك تزيد النص، يعني هي الصح في لو فلان من الفوق يجي هكا بريون. فوالا هاي ليك. نسيت ما قلت لكمش ان بوين تري امبورطون، خلوه يبات باش تقسموه. داكور سي امبورطون. فوالا هنايا لي فيغين ميم جاو 3 فيغين، بصح حبيت نوريهم لكم باش تكون عندكم اون ايدي. على بروشين ان شاء الله. سلام.